شوفوا هذا وين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك يبا؟ شلون صحتك؟ خير الله يسلمك. يبا اريدك تحتني لي بالبستان. تدلل حجي. وترتب لي اياه ترتيب حلو مثلك. هي. وانا ما اقصر وياك، ايش قد تريد فلوس انا حاضر. لا ادري بيك حجي. انت شفت هاي البستان؟ شفته. هاي الغرفة تنام بيها. الظهرية. هي. ما تروح لهلك يا ابني، اوصيك وصية. اي واحد يجيك يقول لك فسيلة اعطيني اياها، ناخذ طين لا تعطيها. هي حجي. ان شاء الله انتظرونا بعمل جديد ان شاء الله راح يليق اعجابكم، انا وهذا الفنان الجديد ان شاء الله مبدع. ان شاء الله شنو رايك بالقصة؟ ان شاء الله راح نبدي، ان شاء ان شاء الله راح نبدي مسلسل هالمرة، راح نصور لكم مسلسل بيت الطين. وان شاء الله تفرحكم. مسلسل بيت الطين الموسم الخامس ان شاء الله راح يليق اعجابكم. ان شاء الله. ان شاء الله قصة واقعية، ان شاء الله راح يشتركون بها يونس ويعقوب هالمرة هواي يعني جمعت بيها. وخاصة توفيق عالم الفن. انا دائما بعد بالله. دائما معاك. هالمرة دوري مختلف، وهالمرة يشوفون دورك كلش مختلف. ما عليكم باللبس مالتنا، احنا جينا شفنا الاماكن. طريق الصدفة شفناها وان شاء الله راح نبدي نتصور بيها. تحياتي.